السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم عبودي البصراوي، واليوم جناكم بشرح جديد. طبعا هذا الشرح مضمون وحصريا من قناة عبودي اللي يهمه الأمر. يعني إذا تريد تأكد حسابك لازم تتبع هاي الطرق الجديدة، ماشي؟ طبعا روح على متصفح الإنترنت، هذا حساب رفيجي. المهم البريد الوارد للدعم، إذا تواصلت مع فيسبوك تأكيد هويتك بواسطة مستند تعريف. لو تواصلت مع فيسبوك، شكرا على تأكيد هويتك، لقد عدنا تنشيط حسابك. طيب يعني عدنا تنشيط حسابك، مأكد الحساب. خلينا نشوف صح مأكد لو هيش كذاب التأكيد. طبعا شوف شباب، التأكيد طلع كذابي، لو صحيح ايش يطلع لكم. خلنا نروح لحسابي، التأكيد الصحيح، التأكيد الأساسي الصحيح حبايب، هسه راويكم اياه بقناتي بحسابي واي على اليوم. مثل ما شفتوا عبد الله قيس، لا يمكنك تحديث اسمك لأنك أكدت اسمك الحالي، يعني حساب أكد أساسي. هذا الحساب تقدر تغير اسمه. شوفوا هسه أنا أريد أأكده أساسي هذا الحساب، ما دام عندي قضيتين مستند التعريف وشكرا لإضافة هويتك. هسه أنا مسيطر، صورة عندي مخليها شخصية حقيقية، مسيطر. شو أسوي هسه؟ هسه نروح نجيب صورة ملغمة. اي يا شباب مثل ما سمعتوا ملغمة. طبعا هذه الملغمة ما حافظها بالاستوديو، مخليها بالتلي، صاحبي دازل اياها. وينه وين احمد مزهر؟ وينه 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 وينه؟ هذا احمد مزهر. طبعا انا حافظ الجهاز، حفظتها. طبعا الشاشة هسه تتغوش لان ما اريد اطلع الصورة سكسية، حرام ما لكم تشوفونها. هسه نجي ننشرها او ندزها هنا. الصورة دزها بالتعليق بكيفك اي مكان. نوقف الفيديو ونرجع لكم. نعطيها نشر. هسه نحدث. الحساب طار، تسجيل دخول. نروح له تسجيل دخول، تم تعطيل حسابك. تم تعطيل حسابك لأننا قررنا أنه غير مؤهل لاستخدام فيسبوك. شباب انتم طلعت لكم هاي الحالة، بعد لا تروح على اتصال بنا ترفع من معطل مستخدم غير مؤهل، عوفك من هاي. شنو عندنا؟ قضيتين المستند تعريف. نروح للقضية من جيميل. هسه نروح على القضية واحدة منهن. خلينا نروح للقضية هاي شباب. مرحبا، شكرا على تأكيد هويتك، عندنا تنشيط حسابك اللي قبل شوية راوتكم اياها القضية. خل ارفع الهوية وياها وصف وارجع لكم ثواني. هسه اختارينا ملفات هوية ونوقفها وخلينا وصف. هسه ننطي ارسال. لقد تواصلت مع فيسبوك، شكرا لإضافة هويتك. هذا هو شباب كما تشوفونه قدامكم. إن شاء الله من يردون راح أكمل الشرح. في أمان الله. هذا الشرح مستكمل ويا ادمج الرد الثاني اللي يجي ونشوف شنو ردهم. ماشي، في أمان الله. دقايق، شنو دقايق؟ ثواني. بعد ما رفعنا للشركة من شكرا لإضافة هويتك. هسه خلنا نجي نشوفهم بالله ردوا لا. خلنا ندخل على الحساب. طبعا الحساب رجع اليوم علي ستار، يعني صار له 3 أيام من رجع. ندخل عليه. المهم هسه خلنا نأكده. هذا شباب أنا رفعت قبل 3 أيام، ردوا علي أمس لأن هو سبق طار تحميل صورة رفعت، واليوم قبل شوية قبل 13 دقيقة فتحوا الحساب. المهم أنا من طيرته غير مؤهل، ردوا علي هذا الرد: شكرا على تأكيد هويتك، لقد عدنا تنشيط حسابك، ينبغي أن تكون قادرا الآن على تسجيل الدخول إليه. شفتوا شباب؟ يعني الحساب رجع. من رجع شنو يعني؟ صار قوي؟ لا، يطير بسهولة يا حبيبي يا عزيزي. بعد هو الحساب يصير قوي شلون؟ مو من ترجعه من خلال تفاعل ما ادري شنو، العفو، من الاسترجاع والغلط. يصير قوي حسابك تتفاعل، تضيف اصدقاء، تتواصل ويا ناس ما تسيء استخدام الفيسبوك، تتفاعل ويا الصور ويا البيجات بشكل طبيعي، مو بالتكرار وبالهذا. فذلك يصير الحساب قوي، وانت منها مأكده فيصير حساب قوي. شوفوا شباب هاي قدامكم، شكرا على تأكيد هويتك. هسه نروح على مسند تعريف. هاي مسند تعريف قبل 13 دقيقة. شكرا على تأكيد هويتك، لو عندنا تنشيط حسابك. هي هاي QW مال هذا الحساب. خلينا نروح الايميل نشوفه. هذا QW. مثل ما شفتوا شباب الحساب رجع من غير مؤهل. يعني شوفوا السنة 2016 هذا الحساب كان طاير، ما رافع له، أنا عايفه، فرجعته ايش وقت 13 ديسمبر طار. رفعت من شكل نظام تويتر، ردوا علي يوم 16، من يوم 16 الأمس 16 ديسمبر، يوم ايش قد؟ يوم 21، 14، 15، يعني فرق 3 أيام. وشباب هاي قدامكم رجع من الغير مؤهل بكل سهولة وكل يعني قدامكم هاي شفتوه واقتنعوا. ماشي شباب، ان شاء الله عجبكم الشرح، لا تنسونا ب like واشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل جديد. في امان الله.